السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. بصراحة انا غايب هاي الفترة بسبب صحتي كانت مو تمام، بس الحمد لله رجعنا لكم ونسوي فيديوهات جديدة. بس نحاول كل اسبوع ننشر فيديو لان شوية مشغول. شباب، فيديو اليوم هو اسعار ثلاث سيارات: هونداي سوناتا، هونداي الانترا 22، وكيا سول. كل السيارات حلوة ومميزة وان شاء الله تعجبكم. هنيك السيارات وراي وان شاء الله تعجبكم، ونشوفهن ونشوف تفاصيلهن، وكل سيارة راح اخليكم سعرها بالوصف ورقم صاحب السيارة مقابل السعر. اللي يحب تعجب السيارة يتصل على الرقم ويقول له جايك من طرف حسن المسيباوي حتى يعرف انت منين جاي. خلوكم ويا الفيديو. طبعا ذن السيارات معروضات بمعرض علي ريس الكائن بابل المسيب طريق السدة، وان شاء الله تجون للمعرض وما يقصر وياكم. كل السيارات مدفوع جمركها وضريبتها، واي شيء بخصوص الجمرك والضريبة المعرض يتحمل كافة المسؤولية. راح نبلش وياكم بالهونداي الالنترا، وهذا رقم شاصيها. هاي الهونداي الانترا موديل 2022، يحتاج لها صبغ بنيد. هاي هنا شوي بيها بارد، فهذا ينصبغ اللي هنا. السيارة كلها بدون صبغ حتى تعرف شنو شبيها ما بيها. دعامية الأمامية ما تحتاج صبغ لأن هي نفس اللون، والسيارة ماشية 7000. سعر هاي السيارة 170 ورقة بدون رقم. ماشي، خلينا نتحول على السيارة الثانية. السيارة الثانية هي الكيا سول. طبعا أنا هاي السيارة مميزة أو حلوة حيل، مثل ما تشوفون لونها كلش حلو. زين، راح نشوفها ونشوف تفاصيلها. ما شاء الله، مثل ما تشوفون شباب السيارة فول للأخير، شاشة كبيرة، فتحة، سيارة بها فتحة وشاشة كبيرة، والسيارة ماشية 17,000. هاي السيارة بها تدفئة كوشنات، منها تشغيل السيارة، سيارة تبريد مناخين وتدفئة ستيرن. ماشي، طبعا جير السيارة 6 نمر، وبيها شاحن لاسلكي. وهاي تفاصيل السيارة منها. السيارة بها نظام نقطة العمياء، محافظة على المسار، تشغيل وإيقاف السيارة عند فترات قصيرة، و traction control. وهنا تقدر تضعف إنارة العدادات وتقويها. عندك الجامات الأمامية auto، دوسة واحدة تصعد، دوسة واحدة تنزل. الجامات الخلفية لا، قفل الجام. وهاي التحكمات بالسيارة. هسه وصلنا للهونداي سوناتا. طبعا هونداي سوناتا 2020 وان شاء الله full. خلينا نشوفها تشتغل عن بعد. لا اشتغلت السيارة ما شاء الله. الاشارة برتقالية والاشارة كلش حلوة، مثل ما تشوفون السيارة اشتغلت عن بعد. هاي السيارة، والسيارة سعرها 190 وبيها مجال تخابر تتفاوض وياهم على السعر. السيارة بيها مجال. ما انفتحت، ليش؟ فتحت. وهاي السيارة من جوا مثل ما تشوفون ماشية 15,000. وخلينا نرتب الحساس، الحساس مال السيارة. لا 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 لا، خلينا نشوف الحساس. لا نو، شوف الحساس مال السيارة شلون يترتب. عند okay، هاي ال okay، هسه صارت درجة الحرارة 26، مرسيليزية، يعني عادية. هاي السيارة من الداخل، سيارة محرك 2500 تنفس طبيعي. الجير مالتها دقم مثل ما تشوفون، auto hold، drive mode، من تغير وضعيات القيادة بأكثر من وضعية مثل ما تشوفون، sport و smart، كل الوضعيات الحلوة. هنا عندنا التبريد مالتها، وهنا الدقم مال التبريد هيك تتحكم بيهن، هنا نطفيه. هاي السيارة من جوا، ان شاء الله الفكرة واضحة. طفي السيارة، والسيارة مثل ما تشوفون شفناها وشفنا ايش قد ماشية. طبعا السيارة مو جلد، قماش. وهاي النظرة من الخلف، بس ما شاء الله السيارة كبيرة كبيرة، يعني واسعة السيارة، مثل ما تقول السيارة حيل واسعة. خوش، ان شاء الله الفكرة واضحة. حبيت اصور لكم هذا الفيديو لان صار لي هواي ما مصور فيديوهات لليوتيوب، حبيت افيدكم بيه. بس راح نقفل السيارة، انتبه شلون تتقفل. شوف الاشارة مالتها برتقالية، يعني مازدات امريكية. بصراحة شنو بيها ما شنو بيها ما اعرف. رقم الشاص راح اخليكم اياه، اللي يريد يشوف صور الحادث ويشوف ايش بيها ما بيها السيارة. هذا رقم الشاص يا ولد، ازود لكم عليه شوية. هذا رقم الشاص، وراح اخلي لكم الارقام مال صاحب السيارة بالوصف. هاي السيارة من ورا، هاي مثل ما تشوفون السيارة ما شاء الله كلش حلوة. زين، هاي كتالوجات السيارة كاملة. طبعا هاي المجموعة مال الجير كلش احبها بالهونداي سوناتا وبالبلاسايد وبهواي سيارات اللي يجي جيرها دقم، حيل احبها هاي المواصفات وهاي السيارات. هنا مكان تخزين بشغلات، وان شاء الله عجبكم الموضوع. هنا وانتهى الفيديو شباب، ان شاء الله عجبكم. شفتوا السيارات، شفتوا ايش قد حلوات وحبيتوهن. هسه اللي ما مشترك بالقناه يشترك بالقناه، والعجب الفيديو يعطينا like. طبعا سويت بث مباشر على انستغرام قبل الفيديو، روحوا على انستغرام وشوفوا البث، ان شاء الله يعجبكم وبيه همين تفاصيل. كل الشواصي موجوده، تقدرون تشوفون حوادث السيارات، واي شيء تحتاجه او سؤال او استفسار عن السياره تقدر تخابر وتسال المعرض، وان شاء الله ما يقصرون وياك. لهنا وانتهى الفيديو، في امان الله.